اسبوع جديد من الاطباء على الهواء، وهاي المرة بدنا نحكي بالجماليات. احنا كلنا بنحب الجمال، بنحب نكون باحسن مظهر، بس عم بيصير معنا شوية اخطاء وعم بنصير نسمع اجراءات ليس في محلها ومش في عمرها. خليكم معنا، اسمعوا نصائحنا، اسالونا او قولوا لنا عن تجربتكم اللي صارت معكم، اذا كانت جيدة او سيئه بنحب نسمعها منكم. اطباء على الهواء حصريا الاسبوع المقبل على قناتكم.